سلام تعني حبلي كبرات فتوات تخطاتلتنا داكم تماليسنا لنا أبي تقرأ عن سعري روزر له وطري تقوخ يروك أزيلو يركب لما عنتي أبي كتمام قلم أرمي سلاسان حدن عتقوانينا نبي بيت صحفة الدجن ممرحة السعب علوة من قصد دوك كايدي خوون زبل سقاطان صلالي يركب اتزالهم عبالة انتاي مسألة زرزرو عكاتيتنا حدش ترأيهم معبالتات زملكة توساخي مرداتات عكاتيتنا نباخم تماليسنا لنا لايك كومنت شير سبسكرايب داقبركم نمدلونا كم تلمو دسكع فصعمة بمصنع حكاية كتاتلو نعدم ببزلخمو سناي صانحي تكبرلنا لما عنتي أجا وجحتها كبابي أراغورا زتبجسوا حيلتات أرمي سلاسان حدن عتقوني نمنا بيت صحفة الدجن ممرحهم سيعبو سقعت فتيرو صنيحيو علوا من قستون زمسل من قصاص كم زنبرة تتقيسلو ازوم عتقاتنا بتخباب زمسلو مخنا دما مسم حياس تتحزم خوان تقليسلو بفلا فيدرال من قستم نابه تقرأ زلقو زنبرة بجت كوكوارس مقبارو سيعبو نزحلفو كلت أوارح ورح مسأه 4,000 نجوبات بخيران سراوي تقرأتو وحب زنبرة محيات أتوقت بالكم زخالات يزيزة تقسم توسخي تقمات أمي وسخ محيا قحاتو تصنحو حيل تسراويت مكلا حال تقرأ تصنحتني 4,000 نتقمات أمي محيا مولون نخلت ورحت أتوم وعلى السعيب سدرانا كن عليا خالنا بزبل كود عستبقى والتحضروا من قصقاسيو لما عندك كايد زخالة زم كبابي أراغورا زتبقسو قال يوم 7 حدا يبلوم قال يوم لما 100 يبلوم حزيز وصلوا حبريتا دما كبابي 120 كم زخون استنقر لهم عطوات ديشكا برين زركب وم بركز زبالة أصوارات ونينم نابه وانا بيت صحفة بريزيدنت كزيوم محدار تقرأي دجن بيرو كم زمرحيوم زتقلصم ات خبابي مسوصو كابنا بنزقبر من قسقاس كقرص زقبرو انتخونو كافت بيت صحفة ندقق وص زدل اكال خونه كاب دقون نفت بيت صحفة كاتو زدلي سرحتنيا ات بيت صحفة ون كياتو من كم استخلاخول يوز زتقلصه كاب زبتوساخي سرحتنيا تاع زمرالسا سيرفيس ات بيت صحفة ون من قسقاسن كقدب كم استقبر استتقس انتخون نفت بيت صحفة كاب زقبر من قسقاس بتوساخي بانفت ات بيت صحفة نبقالوت بوتاتات نزقبر من قسقاس زت اقاقل من قدم عصاو كم زنبر ايوم كابت خبابي زبصحنا حبريتا زملاختم ازوم عبالات ارمي سلاسان حدن كاب زنبر وبوتا تبقيسوم انت موزم امرارها ارمي سلاسان حدن من قصقاسكم قبو اخوانن عدك حسكم حتو اختقربو اي قبان زبل كبير متنقاطا ولكوا انت قربو احنا نعخم اي ندلن حتونا كملس زغل حادثة برحيو سون بريزيدنت جزيوم من محدار تقري ليتراليه جنرال تادسو ورد يزبل مبقس حساب بمحازيوم نابي كتما مقاله دجن بيرو كم روحو زتقددو أبي بيت صحفة بريزيدنت جزيوم من محدار تقري ليترال جنرال تادسو ورد انت بصح دما بريزيدنت جزيوم من محدار تقري ليترال جنرال تادسو ورد اقدمهم از قداي عمل كيتو توسخ حبريتا بصح وصل زنبر ابت خبابي كركب كم زي خاليو زتتقسم كم تزدلي وون ليترال جنرال تادسو ورد كرخبو اي خالون بنهر مصيام زنبر حيل تسراوي تقري قرب كرغاغو كم زخالون نمسحته بحيلهم وانا ابت خبابنا بزركب أدراش زتوصلوا انتخونوا نسعتات زأكلون ابت أدراش كم زركبوا تقاليصلهم صني حيل دما كاب ارمي 30 حدن كورس 310 تخلتن كفل السراويت رمصون بتمساسالي كاب اراغورا تبقيسا نابه كتما مقله غعزو كم زجمر دما حدش حبريتا تسمعي ازوم حيلتات مبزحتهم كلاش زتعطقوا مخانم تطقيسلو مبزحتهم كلاش زونن مخانم سنغرلم ازوم حيلتات سراويت تقرايون ابي كويحن ابي كتما مقله نسمايت ايد كتكسو كم زترايو كاسيلوم ون تسلفوم نابه بيت صحفة دجن انت اتو زر يمسلون كاب كتما مقاله رخيبنا لنا يخون بر نزو خونتات زي كغاددو ويخا اتخونتات تغاديدو تغرينا بعغرغر كتاتو زتالو اكلات افز غدا كاب حق زرحق حاسوت اندان صبارقو يركبو بفلاي دمص ويانا اف ام مقالنا تግራይ تلفزيون اب تحت قصر ازوم حيلتات زي كم زاتو كاب زبتوساخي ابه كبابتا حاولتي دشقان كاروت اصورات تخيلوم نسماي طيت زتكسلو كونتات يرألو زبل حبريتا كان صبارقو ترايم يوم برقصم ازوم حيلتات ابه كيحن اب غلغله كبابتات كتما مقالو وري دمون نفس ما طيت زتكسلو كونتات وراكوان تنابرم دشقاب مأسر هونه كالي حالفون ندمص ويانا تግራይን اف ام مقالن تግራይ تلفزيون اب تحت قصر زاتو لكونت كم زي تفطره ميديانا كرغاغص كيلولم
ፕሬዝደንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ቀረቤታ ከም ዘለዎ ዝነገረሉ ጋዜጠኛ ዳዊት ከበደ ድማ ኣብዚ ጉዳይ ንሰራዊት ትግራይ ክወቅስ ተራእዩሎ ብፍላይ ድማ ናይ መሃያ ጥቅማጥቅሚ ሕቶ ዘለዎ ሓይሊ ድሽቃ ሒዙ ናብ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝደንት ዝመጸሉ ምንም ዓይነት ምክንያት የለን ክብል እዩ ዳዊት ከበደ ክገልጽ ዝተረእየ ናይ ታደሰ ስልጣን እንተነዊሓ 4 ወርሒ ካብኡን ላዕሊ ዝጸንሕ ስልጣን ኣይኮነን ናይ ስልጣን ጉዳይ እንተኮይኑ ኣብዚ ጉዳይ 4 ወርሒ ምጽማም ዝዓበዮ ሓይሊ የለን ክብል ዝጠቀሰ እንትኸውን ዕላምኡ ካልእ እዩ ህዝቢ ትግራይ ክነቅሕ ኣለዎ ኣይነቅሕን እንተይሉ ድማ ደንዚዙ ክነብር ይኽእል እዩ ክብል እውን ዳዊት ከበደ ንመንኣሰይ ዝመስል መልእኽቲ ክሕልፍ ተራእዩሎ ቅድሚ ሕዚ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ብተኸታታሊ ኣብ ዘርግሖም ክልተ መግለጽታት ፌደራል መንግስቲ ኣብ ትግራይ ዕግርግር ንምውላዕ ተሊሙ ይንቀሳቀስ ከም ዘሎ ከሲሱ ምንባሩ ዝዝከር እዩ እዚ ድማ መሃያታትን ካልኦት ሸቐጣትን ነዳድታትን ናብ ትግራይ ከይለኣኹ ብምግባር በጀት ክቋረጽ ብምግባር ትግራይ ናብ ከቢድ ዕግርግር ንኽትኣቱ ተሊሙ ፌደራል መንግስቲ ይሰርሕ ከም ዘሎ እዩ ዝግለጽ ዝነበረ እዚ እውን بقلصي ኣብዚ ሕዚ እዋን እንዳተረአየ ይርከብ ብፍላይ ሰራዊት ትግራይ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ምስ ጥቅማጥቅምታት ተሓይዙ ዘልዓለ ሕቶ ውስዒቡ ፌደራል መንግስቲ ነዚ ጉዳይ እዚ ክብለጽ ብምሕሳብ በጀት ክቋረጽ ገይሩ ኣይኮነን ተወሳኺ ጥቅማጥቅሚ እታ ዝጸንሐት ናይ ጁባ መሃያ ወይ ከዓ ናይ ጁባ ቅርሺ ጠጠው ክትብል ምግባሩ ስዒቡ ሰራዊት ትግራይ ናብ ከምዚ ዓይነት ዕግርግር ንኽኣቱ ተሊሙ ፌደራል መንግስቲ ይሰርሕ ከም ዘሎ ዝተጠቀሰ ፌደራል መንግስቲ ህዝቢ ትግራይ ነንበዓል ትኩና ቆር ተሊሙ ንዝገብሮ ዘሎ ምንቅስቃስ ኣብ ግምት ብምእታው ክንወጾ ናብ ዘይንኽእል ዝኸፈ ጸገም ቅድመ ምእታውና ሰራዊት ትግራይ እውን ህድእ ክብል ይግባእ ዝብል መልእኽትታት እውን بسفيحو እንዳተንጸባረቀ ይርከብ ኣብዚ ኩነታት እዚ እቲ ዝሕዝን ድማ ካብ ፕሬዝዳንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኾነ ውድብ ሕወሓት ኾነ ካብ ሰራዊት ትግራይ እስካዕ ሕዚ እዚ ዝበሃል መግለጺ ዘይምዝርግሑ ድማ ኣዝዩ ዝሕዝን እዩ بتمساسال دما ገለገለ ሚድያታት ነቲ ጉዳይ ኣብ ምጉሃር ተጸሚዶም ይርከቡ ኣብ ትግራይ ሕዚ ካብ ዘሎ ጸገም በተወሳኺ ህውገትን ዕግርግርን ኩለድ ህዝቢ ናብ ዝኸፈ መከራ ከኣቱ ዝኽእለሉ ባይታ ክፍጠር ሉኽ ጸላኢ ተሻኪሞም ዝረኣዩ ዝኾኑ ጸገማት ኣብ ምጉሃር ኣብ ምግዳር ተዋፊሮም ዝርከቡ ሓይልታት ካብ ተግባሮም ክቁጠቡ ከም ዝግባእ እንዳተገለጸ ይርከብ ዕድኡ መላእ ትግራይ ዝሽከቦ ሰለ ዝኾነ እቲ ዕዳ ናብ ዝኸፈ ብርኪ ቀድመ መብጽሑ ህዝቢ ትግራይ بحدنا تراباريبو كابز زخف كوناتات كوتس يجبا مريحنة جزياو من محدار تجري ون عفز جودة بعتب بموسى ترر سبال مجلس بمزرجح اتزلت سجمون حزبك فلتو عم كبر كسرح كم زجبا ون اندات قصير كب بشوفن فن زجبر زخون يخون من قصقاس موداتو عدا سل زخونه مريحنة جزياو من محدار تجري بفلايد ما ليتنا الجرال تدسا ورره كاب حبب ان شوفن فن زخونه من قصقاس تعاليو حزبي كدحنا بزخ الجلس ناس تتمرو سرعات كملس كم زقباون اندات جلس يركب اتا اب تجري زر زلو معباله كميتر يولخم حزبي بيناي من قد كفوتح يقبا مرحنا تجري انت عينت ملاش كهب يقبا سراوي تجري خز قبر زلو من قصقص انت يمثل اب كومنت كفلونا